سمية بطيخ، كيلو بلد دينار بطيخ، حلو عسل بطيخ. السلام عليكم. عليكم السلام. اين استاذ علي؟ شلونك حبيبي؟ اخبارك؟ والله الحمد لله. يا ابو، ايش تبيع انت؟ اليوم بطيخ شمام من الشمال، بطيخ رقم 1. بس قد هذا الكيلو؟ شكله ما حلو بس حلو عسل، داخله حلو عسل. الكيلو ب 500 دينار، كيلو وين بلف. البطيخ مالتك ايش يختلف عن غير بطيخ الانواع الباقية؟ هذا بطيخ شمام عموه من الشمال، هذا بوقته كيلو ب 1500 ينباعوا ب 1000 دينار. هذا اطيب من الملوكي بعد. بطيخ حلو عسل. تفضل عمو ذوق، اذا ما حلو عسل يرجع. زين، هذا اكو بطيخ مثلا انواع البطيخ، كل عصير اكو، احكي لي. هذاك مال العصير الملوكي. هذا ما يصير مال العصير بس مال الاكل. هذا داخله اخضر، الاصفر مال العصير يصير. هذا عراقي؟ ها عراقي. هذا عراقي من الشمال. تمام. زين، وين صرت تبيع انت؟ وين صار مكانك؟ انا بقرا الشمال بوكاني، وجينا عصرنا اعمل مليسر. تمام. مال البيع المباشر.